طالب المري وسعود المكلح، وحكم الرابع كلاود رافائيل. حكيمي يدخل في مشادات مع رئيس الفيفا، والقجع يخاصم على الحكم. مصدر الخبر جريدة الأيام 24. لم يتقبل لاعبو المنتخب الوطني المغربي بعض قرارات الحكم القطري عبد الرحمن الجاسم الذي أدار مباراة الترتيب أمام كرواتيا لتحديد صاحب المركز الثالث في كأس العالم. بعد نهاية المباراة توجه اللاعبون والمدرب وليد الركراكي واحتجوا كثيرا على قراراته، حيث كان اللاعبون وسط المباراة يتذمرون من صافراته التي تكسر الإيقاع، وفي مرات أخرى لا يصفر لصالح المنتخب. فوزي القجع رئيس الجامعة الملكية لكرة القدم بدوره بدا غاضبا من الحكم، وظهر وهو يخاصمه بعد صعود المنصة لتسلم الميدالية، لكن القطري عبد الرحمن الجاسم تفادى الدخول في مشادات مع القجع وواصل طريقها. وعلق أنس الزروري على عدم احتساب ضربة جزاء لحكيمي: لم أرى أي شيء حينها، لكن كل اللاعبين كانوا يطالبون بضربة جزاء ولا أعتقد أنهم خاطئون. كما ذكر خالد الجاسم المذيع والمقدم في قنوات الكأس القطرية أن اللاعب أشرف حكيمي دخل في مشادات كلامية مع رئيس الاتحاد الدولي فيفا جياني أنفانتينو. وانتهت المباراة أمام كرواتيا بالخسارة ب2-0، لكن المشاركة تبقى خالدة في التاريخ، حيث لم يسبق أي منتخب إفريقي وأن وصل إلى هذا المستوى. وفيما يخص قضية حكيمي ورئيس الفيفا، فحسب بعض الصحفيين الأوروبيين فقد صب أشرف حكيمي جام غضبه على جياني إنفانتينو رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا داخل الممر المؤدي إلى غرف الملابس. الصحفيون الذين منعهم حراس الأمن من التصوير سمعوا حكيمي يصرخ في وجه رئيس الفيفا قائلا له: هذه هي المباراة الثانية على التوالي التي تتخذون فيها قرارات ضدنا، ماذا تريدون بالتحديد؟